السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله نحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 7. دونك نبداو بلا كوريكسيون. دونك هنا عطاونا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور لانترفال. دونك عطاونا اف دو اكس هي 2 اكس كاري موان اكس بلس 1. وقالوا لنا يتيديو هاد لا فونكسيون في الحقيقه مديفيني على ار كامله، علاش هنا بولينوميال. حنا هاد لا فونكسيون غادي نيتيديوها غير في لانترفال اي اللي هو من 1 سور 4 بلس انفيني. ما سوقناش من الموال انفيني تاع اسون 4، غادي نيتيديوها غير على دونك الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون. ماشي هو ار، هو هذا ملي نقول لكم دابا دي دو اف راه هو هذا، ماشي ار كامله. دابا عطاونا هاد لا فونكسيون مديفيني هاد لانترفال، دونك دي دو اف تاعه هو هاد لانترفال هذا، ماشي ار، لا عطاونا هو اي. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون. لا بروميير كيستيون قالوا لنا مونطري كو لا فونكسيون اف راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان سي. دونك هنا باش تكون اف دابري التيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك خص تكون اف على هاد لانترفال، خصها تكون كونتينيو وخصها تكون ستريكتومون مونوتون. دونك نبداو بلا كونتينيويتي. وما اف مالها اف est un polynôme. Alors il est donc غادي تكون كونتينيو على اي. مزيان، هنا ماشي غير كونتينيو حتى ديريفابل. كونتينيو ديريفابل بجوج. دونك بويسكو لي ديريفابل دونك عندي الحق نمشي ندير لا ديريف. مزيان قلنا لا ديريفي تاع 2 اكس كاري هي 4 اكس، ولا ديريفي تاع مو اكس هي موان زا. دونك نمشي ندير الطابلو دو فارياسيون، الطابلو دو سين تاع اف بريم. هنا غادي نخدم على ار كامله، ولكن اللي كيهمني هو هاد لانترفال. دونك اف بريم فين كتانولا في 1 سور 4. دونك هنا غدير ايكالا 0 غتلقى بان لا سوليسيون هو 1 سور 4. هادي بولينوم بينوم، بولينوم دوغري 1. كنديرو هنا السين تاع 4 هما موان سين دو 4 من اخر بلس موان. انا في الحقيقه ما كيهمنيش هاد لانترفال هذا، ها اللي كيهمني، ولكن ماشي مشكل. دونك لا فونكسيون اف، دونك لا فونكسيون اف، دونك هنا اش غندير؟ غنديرها بحال ما مديفينيش هنا لا اف لا اف بريم. دونك يبقى لنا غير من 1 سور 4 بلس انفين. دونك هنا غتكون اف بريم بوزيتيف، دونك غتكون ستريكتومون كرواسونت. لا ليميت بلس لانفيني هي لا ليميت تاع 2 اكس كاري اللي هي بلس انفيني. وغنمشيو ليماج تاع 1 سور 4. غادي نمشي نستعمل الآلة الحاسبة. دونك هي 2 فوا شي حاجة او كاري موان ديك الحاجة ندير بين قوسين بلس 1. نرجع دابا نعوض داكشي اللي بين قوسين، هي 1 سور 4، هي 1 سور 4. عاوتاني نعوض هنا 1 سور 4.
غندير إيكال. عطاتني 7 على 8. 7 على 8. مزيان. اش كتلاحظوا هنايا؟ on a pour toute x appartient à i اللي هو l'intervalle 1 sur 4 plus l'infini. عندنا if prime دو x راها بوزيتيف. علاش؟ لانها كتانولا في 1 sur 4. صافي كتانولا. دونك واش عندي الحق ندوز دابا اش غنقول بان اف راه كرواسونت. انا محتاج ستريكتومون كرواسونت. ستريكتومون كرواسونت. دونك خصها تكون اف بريم في هاد الانترفال خصها تكون كتانولا في واحد النومبر فيني دي بوين. في هاد الانترفال كامل، في هاد الانترفال اي كتانولا غير في 1 sur 4. دونك راها كتانولا في نومبر فيني. دونك عندي الحق نقول راه ستريكتومون كرواسونت. دونك اف ستريكتومون كرواسونت. دونك لا فونكسيون اف راها كونتينيو على اي و ستريكتومون كرواسونت. دونك d'après le théorème de la fonction réciproque, f admet une fonction réciproque f-1 définie sur G. وهاد G هذا شحال كيساوي ليماج تاع I. دونك نمشيو نحدد ديك G. ردوا معايا البال. لا فونكسيون اف راه كونتينيو على هاد الانترفال و ستريكتومون كرواسونت. دونك اش غندير ليماج تاع هاد الانترفال هي شنو؟ هي ليماج تاع 1 sur 4. هنا عندنا ما غاديش نقلب. علاش؟ لان لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. هنا عندنا 1 sur 4 داخله. دونك غندير ليماج ونخليها داخله. وهنا غندير لا ليميت في بلس لانفين ومن طبيعه الحال خارج. ليماج تاع 1 sur 4 راه حسبناها قبيله هي 7 sur 8. ولا ليميت بلس انفيني راه حسبناها هي بلس انفيني. دونك جي هي لانترفال 7 sur 8 فيرمي فيها بلس لانفيني. مزيان. ندوزو لا دوزيام كيستيون. دوزيام كيستيون قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف موان 1. دونك لا فونكسيون راها هاد اف موان راه مديفينيها من 7 على 8 حتى بلس انفيني. هاد اف موان كيكونوا عندها ميم فارياسيون بحال اف. كي دايره اف على اي هذا هو الانترفال كي دايره ستريكتومون كرواسونت. دونك حتى اف موان غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. اف موان مع اف كي دايره اف على الانترفال اي. انا اف كي دايره على الانترفال اي ستريكتومون كرواسونت. دونك حتى اف موان هادي راه واحد البروبريتي درناها في الكور. اف موان حتى هي غتكون ستريكتومون كرواسونت. وإلا كانت اف الا كانت ستريكتومون ديكرواسونت غادي تكون اف موان حتى هي ستريكتومون ديكرواسونت. دونك هنا غنسبعو معاكم هنا
ملي اف وصلت لبلوس لانفيني، ملي اف دو اكس وصلت لبلوس، فين وصل اكس؟ اكس وصل لبلوس لانفيني، دونك اف موان زا غادي توصل لبلوس لانفيني. بحال كنقلب هادشي، كناخد هذا كنرجعو لاكس وكندير لي فارياسيون هنا. وملي اف دو اكس شحال وصل اف دو اكس؟ ملي اف دو اكس وصلت ل 7 على 8، اكس وصل لواحد على 4، دونك ملي اكس وصل ل 7 على 8 اف دو اكس غتوصل لواحد على 4. دونك سالينا مع لا كيسيون 2. لا كيسيون 3 قالوا لنا ديتيرميني اف موان زان دو اكس بور توت اكس ابارتين ا جي. تبعوا معايا، غندير سوا واحد الاكس ابارتين ل اي اللي هو لانترفال فيرمي ان 4 بلس انفيني، اي غناخد ايكغيك ابارتين لجي. غير تبعوا معايا، ايكغيك ابارتين لجي اللي هو 7 على 8 فيرمي بلس لانفيني. ملي تبغي تحدد اف موان زان كدير هادشي، كدير سوا اكس ابارتين اي وسوا ايكغيك ابارتين ا جي. كدير اون اف دو اكس ايكال ايكغيك. عندي هنا ليكيفالونس، غادي نمشي نعوض اف دو اكس، هي دو اكس كاري موان اكس بلس 1 هادشي ايكال ايكغيك. دابا عندي هنا ليكيفالونس مزيان. دابا عندي ايكغيك اون فونكسيون دو اكس، خصني نلقى اكس اون فونكسيون دو ايكغيك. تبعوا ما شنو غندير؟ ملي تكون عندك بولينوم دو دوغري 2 نحاول نلقى لا فورم كانونيك. اول حاجه غادي نعمل ب ا، الا عندي الكويفيسيون ديفيرون دو 1 كنعمل به. في المثال كانت موان زا غنعمل بموان زا. المهم خصني نرجع الكويفيسيون هو 1. كتمشي كتعمل بداك لا اللي عندك هنا. فوقاش ما غاديش نعمل مع هادي الا كان هو 1، الا كان هو صافي نخليه. كان موان زا ولا شي حاجه اخرى خصني نعمل بديك موان زا. دابا انا غنفاكتوريزي ب 2، دوك عطاتني اكس كاري. هنا ما عنديش 2، دوك خصني نقسم عليها. شحال عطاتني هنا؟ هاد 2 غنديرها تجي غتولي ايكغيك سور 2. مزيان. باش نلقى لا فورم كانونيك خصني نلقى بعدا لي دونتي روماركابل. دونك خصني هنا 2. تبعوا ما شنو غندير؟ هي اكس 2 موان انا خصني 2، ها هي 2 تاع لي دونتي ها هي. دابا ديك 2 ما كايناش، معنى اخر ضربت في 2 خصني نقسم عليها. ضربت 2 خصني نقسم عليها. مزيان. عاد غنمشي نكتب هادشي فوا 1 2 فوا اكس يتيكالا شحال؟ يتيكالا ايكغيك سور 2، وهاد 1 سور 2 غنديها لها تجي ها هي. اشنو درت هنا؟ ضربت في 2 خصني نقسم عليها. دونك هادشي ما يبرصتكمش. هاد الموانزه ها هي، ان دومي ها هي، و اكس ها هي، وهادي راه ديتها لها تجي، وهادي ها هي. دابا ضربت في 2 قسمت على 2 عاد كتب داكشي الاخر. راه الا اختزلتي غادي ترجع لنا. مزيان. دابا علاش؟ لان خصني هاد 2 هادي تاع لي دونتي روماركابل. شحال عطات هادشي؟ موان 2 هنا 1 دومي فوا 1 دومي هي 1 سور 4 اكس ايكالا واخ. دابا عندي هنا اكس او كاري موان 2 ا بي. دابا هادي هي ا بي ا. دونك شنو هو البي؟ هي 1 سور 4. دونك غناجوتي هنا 1 سور 4 او كار. مزيان. دابا اش عطاتني هادي؟ عطاتني هي ايكغيك موان زان على 2، وهنا اجوتيت هادي خصني اجوتيتها هنا. علاش اجوتيت هادي؟ باش نلقى لي دونتي روماركابل. عندي هنا موان 2 هذه هي ا، دونك خصني اشنو هي بي؟ بي هي 1 سور 4، دونك خصني اجوتي هنا بي او كاري. اجوتيت هنا واجوتيت هنا، راه درت رجعت الدينوميناتور كومون. مزيان. دونك اشنو هي هادي؟ هي اكس موان 1 سور 4 لو تو او كاري ديالها شحال؟ نخلي داكشي كيما هكاك ما يبرصنيش داكشي. هذا تعطينا واحد لا
واحد وكار هي واحد، 4 وكار هي 16. مزيان. شنو غندير هنا؟ انا بغيت اكس، ما تنساوش قبيله راه قلت لكم خصني نلقى اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، دونك خصني نحيد ديك او كاري. باش نحيد ديك او كاري خصني ندخل لا فالور ابسولو، خصني ندخل الراسين كاري. ملي غندخل راسين كاري غندخل راسين كاري هنا والراسين كاري هنا. ملي غندخل هنا راسين كاري غتعطيني لا فالور ابسولو. وهادشي ما تخافوش راه غادي يكون بوزيتيف. علاش؟ لان هادشي بوزيتيف. عندنا هنا لا فالور ابسولو، عندنا هنا لا فالور ابسولو. دونك كي دير هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كي دير اكس، اكس راه ابارتيان لواحد على 4 بلس انفيني، دونك راه اكس راه كبر من 1 على 4، دونك اكس راه كبر من 1، دونك هادشي راه بوزيتيف. علاش هادشي بوزيتيف؟ لان اكس ابارتينا اي. هنايا ديما ملي توصل لهاد ليطاب هادي، ملي تكون عندك بولينوم دو غريدو، ملي توصل لهاد ليطاب هادي غدير لا فالور ابسولو وغتشوف الا كان اكس، غتشوف واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. في هاد الحاله غيكون بوزيتيف، لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي النيت، دونك ما غيتغير هنا والو، غادي نحيد لا فالور ابسولو ما يوقع والو. ولكن كون كان نيجاتيف غدير هنا واحد المو وغدير الاقواس. مزيان. دونك اكس ايكال كوا؟ هادشي غيمشي لهادشي، دوك غتعطينا هي 1 sur 4 دونك لقينا اكس، دونك هادي هي اف موان 1 دو y. Alors, تبعو معايا، pour toute y appartient à g، شنو لقينا؟ لقينا بأن اف موان 1 دو y est égal à هي 1 sur 4 plus الراسين كاري تاع y موان 1 على 2 plus 1 sur 6. هنا في لا كيسيون ما قالوش لنا ديتيرميني اف موان 1 دو y، قالوا لنا ديتيرميني اف موان 1 دو اكس. غنقول هنا دونك فيما لقيتي y عوضها باكس، غير الاي، الحرف داك الحرف y غيرو باكس. دونك اش غتبقى؟ دونك اشنو؟ بوغ توت اكس ابارتين جي اف موان 1 دو اكس ايكال 1 sur 4 بلس راسين كاري تاع اكس موان 1 على 2 بلس 1 sur 6. يقدر باقي توحد هنا المقام هذيك الهضره صافي. دونك هذه هي اف موان 1 دو اكس. لا كيسيون 4 قالوا لنا تراسي لي كورب سي اف في سي اف موان 1 دي فونكسيون اف اف موان 1 دون ان روبير اورتونورمي. مزيان. دونك هنايا فايت وجدت هذا هادشي، ما درت والو، رسمت غير درت واحد الروبير اورتونورمي. مزيان. غنمشي نكونستروي سي دو اف هو الاول صافي. نجي لهنا شناهي ليماج تاع 1 sur 4 حسبنا قبيله هي 7 على 8. هاد 7 مقسومة على 8 كتساوي تقريبا 0.8 صافي. دونك غنمشي نكونستروي سي دو اف بالحمر، نتوما غديروا القلم الرصاص ولا المهم ليماج تاع 1 sur 4. اش هي 1 sur 4؟ دونك هذه هي 1 sur 2، 1 sur 3 كاينه هنا ولا بلاتي نقسم هذه على 2. دونك فين هي 1 sur 4؟ هي هذه 1 sur 2، ها هي 1 sur 4 هي 0.25. ليماج هي 0.8 تقريبا هنا، ما وصلش لواحد، ما وصلش لواحد تقريبا هنا. نديرها بالحمر
مزيان. غنمشي ناخد شي عدد اخر. شوفوا شنو غندير جوج فوا شي حاجه او كاري اها موان ديك الحاجه بلس 1. غنرجع دابا ونعوض. غنبدا نعمر ديك بين قوسين. ندير في المثال ليماج تاع 2. ندير ليماج تاع 2 هي 7. هادو ليماج تاع 2 هي 7. ها 1 ها 2 3 4 5 6 7. ردوا البرا درت انا بديت من الزيرو ل7 جبت 7 هنا دونك راه هي مزيان. نمشي ندير ليماج تاع 1 صافي. دونك غنرجع لهنا نسيبريمي ندير 1 تاع 1 ساهله ما تحتاجش آلة حاسبة نورمالمون. هي 2 دونك ليماج تاع 1 هي 2 ليماج تاع 1 هي 2. دونك غنمشي ندير سي دو اف باش بالاحمر قلت. دونك سي دو اف داير بحال هكا. دونك هذا هو سي دو اف. مزيان. دابا غنمشيو نكونسترويو سي دو اف موان زد. اشنو غدير؟ غادي تمشي تنشئ. هذه هي سميتو هذا هو لا دروا ديكواسيون ايكغيك ايكال اكس. هاد ايكغيك ايكال اكس. مزيان. دابا كيفاش غادي نكونسترويو سي دو اف موان زد؟ شنو غادي دير؟ غادي تمشي تاخذ هاد سي تاع اف وغنديرو ليه سيميتريك بارابور هذا. يلا سيبو معايا. غنمشي لهاد البوين هادي غادي نرسم واحد لا دروا كي باس با هاد البوين هادي يكون ناقص يكون بيربونديكولير مع هاد انا راه غناخد بيربونديكولير غنستعمل هادي لا مش دابا بديت تنجيب هاد اللعيبه هادي على داك المستقيم. دونك راه عندي هنا التعامل مزيان وغناخد لا ميم ديسونس من هنا حتى لهنا. دونك هنا عندي كات دونك غناخد الكات. غنمشي في المثال هاد البوين هادي التعامد وكيمر. دونك شحال عندي هنا من هنا حتى لهنا. دونك غنمشي عندي جات من بعد هاد اللعيبه هادي كندير السيميتريك. نمشي في المثال هاد البوين هادي ندير لها السيميتريك. دونك اش غندير؟ خص يكون عندي هنا بدا التعامد. خص تجيني هاد الشرطه هادي غاديه مع المستقيم وخص يكون كيمر المسطره خص تجيني مع هادي. دوك قريبه لجوج. دوك هنا مزيان. نمشي في المثال هاد البوين هادي دونك من هنا ها 1 ها 2 3 3.6 ها 1 ها 2 ها 3.6. دونك سي دو اف كيفاش داير بحال هكا. دونك هذا هو سي دو اف موان زد. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس ويت. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.